السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخي، مطبخ رشا Cuisine. جبت لكم اليوم وصفة بنينة les tartes au citron يوالمو شهر رمضان الكريم. تفضلوا تشوفوا معايا مقادير وطريقة التحضير. في récipient نوضعوا 125 غرام زبدة بحرارة المطبخ ونص كاس سكر رطب وبيضة، ونحكموها نبداو نحكو فيها بيدينا حتى يتخلطوا كامل المكونات. نضيفوا la vanille ونقعدوا ديما نخلطوا بيدينا. من بعد نبداو نزيدو في الفارينه تقريبا واحد زوز كيسان ورشه تاع خميره كيميائية تاع الكاطو. كي نلموها مليح مليح نوضعوها في papier film ونحطوها في الثلاجة تبرد. هاو كيما قاعدين تشاهدوا فيها. من بعد نحكموا les moules. Les moules اختياري، حبيتوهم صغار حبيتوهم كبار، حبيتوهم صغار خلاه من الحجم الصغير. نبداو نشكلو فيهم في les moules، ومن بعد نديرو لهم ثقوب بالشوكة ونحطوهم في الفرن يطيبوا على درجه 170 درجه، ما يطولوش في الطياب تاعهم. من جهة خلاف نحكموا لتر وربع تاع حليب ونضعوا لهم كمية لا باس بها من le zeste تاع ال citron، ونخليهم يرتاحوا لمدة 10 دقائق. من بعد نحكموا récipient نحطوا فيها زوز صفار بيض مع 4 ملاعق سكر، السكر العادي، نخلطوهم مليح بال fouet. من بعد نضيفوا لهم نص كاس عصير الليمون. وزوز ملاعق مايزينا، نخلطوهم مليح مليح. من بعد نسخنوا الحليب ونصفيوه باش نحيولو الزاز تاع القارص قشور، ونبداو نضيفو الحليب الساخن لل récipient اللي خلطناه فيه. خلطوا مليح مليح حتى يتخلط كامل، ومن بعد نرجعوه للكاسرونه ونحطوه على نار متوسطه حتى يعقد. كي يعقد نحطوا له ملعقة تاع زبدة وكاس تاع ياغورت بذوق القارص، على خاطر احنا درناها tarte au citron ترتكز على الليمون. خلطوها مليح ونخليوها على جهة تبرد. ها هما les tartes كيفاه طابو. بالنسبة للعاملات يقدروا يديروا les tartes ويخبيوهم بالحجم الكبير ولا الصغير، كل ما يحتاجوا يجبدوا يخدموا بهم. المهم كي تخبيهم تحتفظ بهم مليح، تفرميهم مليح باش ما يقسمش الهواء. وبياض البيض نحطوا له شوية ملح ونطلعوه ميرانغ مع نصف كاس تاع سكر. والسكر ما نلوحوش دفعه مرة، كل مرة نلوحو بشوية بشوية حتى تطلع لنا مليح مليح. كي يعود القوام تاعها تشكل لك bec مع ال batteur تسمى مليحة. كل مرة نضيفو بالشويه بالشويه حتى تطلع عنا. نبداو نعمرو في les tartes la crème au citron. نحطو la tarte ونحطو la crème au citron، بعد نحطو الميرانغ. بعد الميرانغ هذيك نحطوها في la poche à douille ونبداو نشكلو فيها، نحطوها على كامل les tartes. نبداو نديرو لها ال chalumeau من فوق. هاو كيما قاعدين نشوفو des tartes au citron قمة في البنه، والمو شهر رمضان والمناسبات. ما تنساوش تدعموا القناة باش يوصلكم كل جديد. شهية طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.